يعني شو عملنا؟ عمل تاتو؟ تاتو. لك تعال تعال. ضربوه. ضربوه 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 ضربوه. تاتوهات. فرجيه. مين قال لك تعمل تاتو؟ شايف وانت نايم وانا عم نظف استغفلنا. شايف؟ اوه شو حلو التاتو، الله شو التاتو، wow. ليكو هي تاني، wow حلو التاتو، wow. كثير حابب اعمل تاتو على ايدي، wow شو حلو. لو كان في شي رسمة على ايدي كان هلا صار كثير حلو. اجتني فكرة. هذا هو الحل اللي حعمل فيه أحلى تاتو. Oh my god. ببلش أعمل. واحد، اثنين، ثلاثة. خلصت خلصت التاتو. ليكو شلون تاتو حلو. هو ليكو كتبت حرفي وكتبت رضاكي يا أمي. يا الشغل ما بيخلص. شو عم تعملوا؟ أنا عم ألعب. نمورة أبوكي نايم؟ اخ وانا كنت عم بشتغل. شو عم تساوي ميار؟ مو بقول لك لا تدور هيك بتدوخ؟ كم مرة قلت لك لا تدور بتدوخ؟ كتبت الوظائف اللي قلت لك عليهم بكره لانه بدك تبلش مدرسة. اوف. ايه تعال. لك لا تدور، تعال اقعد. لك تعال اقعد لا تدور. ليش مخبي ايدك؟ ورجيني ايدك ليه مخبية؟ ديرة ديرة. تراكلا شو هاد؟ شو هاد؟ أنا كاتب رسمة بس. شو رسمة؟ عامل تاتو؟ لا مو تاتو. عامل وشم؟ والله تاتو. عامل وشم. شوفي، شيل ايدك شيل. ايمت عملته؟ ايمت عملته؟ ايمت ايمت سويته؟ من شوي رسمته باللون الاسود. هذا مو رسمة، هذا اسمه تاتو، هذا حرام ما بيصير تعمله. لا اتركيني. وانت صغير ما بيصير هلا تعمله. هذا كاتب حرفه، كاتب كاتب رضاك يا امي. يا لمورة شايفة شو عامل؟ لك ما بيصير، لك هلا ابوك اذا بيشوف رح يضربك، هلا رح يدقك قتله. فيقوه فيقوه فيقوه، قولوا له فيقوه فيقوه، عامل تاتو. قوم لك قوم قوم، يا ورجيني، لك هات لشوف هات. تعال تعال قوم دقه قتله، قوم قوم عامل تاتو. قوم. لا تساعدني. قوم وقف، قوم وقف لشوف. اتركي لك اتركي، هات لشوف ايمت عملته هات. حاج حاج هلا بتروح الرسمة. شو بيرو ما بيرو، هات لشوف. امسك هيك، شوفوا ما عم بيروح، ما عم بيروح. عامل تاتو حقيقي. لك قوم، عامل تاتو ابنك، شوف ما عم بيروح، ما عم بيروح. تعال ورجي ابوك، ورجيه، قرب لعنده ورجيه. مين قال لك تعمل تاتو انت؟ شايف وانت نايم وانا عم نظف استغفلنا. شايف شو هالوشم هاد ميار؟ ورجيه لابوك. شو هذا؟ شو هاد؟ شو عامل؟ شو هذا؟ شو هاد؟ ما عم بيروح. شوف انت مكانك على النار. هو صغير، هو صغير. رب العالمين ما بيحب هذا الشيء، حرام التاتو، بتعرف هذا الشيء؟ شوف شوف شو هاي رضاك يا رضاك يا امي، شايف؟ رب العالمين ما بيرضى بهذا الشيء يا ابني، التاتو حرام. شو هذا اللي عامله انت؟ شو هذا؟ عيب الشوم. شو هذا؟ هذا كيف بدنا ننظفه هذا؟ كيف بدك تروح على المدرسة بكره؟ احكي معي. أنا. انا هيك اولاد ما بحب. شوف ما عم بيروح، شوف شوف كيف بده يروح على المدرسة. انا بلش فيك اضربك، بده قتله طبعا. شو هالتصرفات هاي؟ شو شو التوبة مع التوبة؟ دقوا قتله، قوم له يلا، قوم له قوم له قوم له اضربه. عامل تاتو؟ تعال مسكته. قولي اياه. عامل تاتو؟ تاتو؟ لك تعال تعال. اضربوه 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 اضربوه. لك دقيقة خلينا نعرف من وين اجته هالفكرة، لنعرف بس من وين اجته هالفكرة. انه لك لك شو عم تضربه؟ لك عامل تاتو ما بيصير. من وين من وين اجته الفكرة؟ من وين من وين خطر لك؟ يعني كيف خطر لك انت؟ قعده لشوف جنبك هذا، قعده جنبك. من وين اجتك فكرة التاتو؟ كيف يعني انت من وين خطر لك تعمل تاتو؟ بس فهمنا. انا وقت انت كنت نايم اخذت تليفونك وكنت عم اتفرج على التاتو واشتريت اعمل تاتو وعملت تاتو. شو؟ تليفوني ليش مين اشتهى؟ مين سمح لك تكمش تليفوني؟ اشتهى يعمل تاتو. شوف على بتعرف الحكي. قديش حرام هذا الشيء؟ بتعرف قديش حرام؟ انت مكانك شو هذا؟ بالنار. شو ما نشوف على الانترنت شي بدنا نعمل؟ ايه هذا ما هيك بيصير. مكانك بالنار انت، الله ما بيحب هذا الشيء. بعدين انت حرام لساتك كتير. صغير، ما بيصير بعدين تعمل أنت صغير، تاتو. شو عم تعمل تاتو ما تاتو؟ هذا كيف بدنا نروحه هلا؟ بكره عندك مدرسة، ما عاد يروح. كيف بدنا نروحه؟ ليش الا تكتب على ايدك انه كيف مشان تطلع اجتك على الأمة؟ الجرأة انك تعمل هيك شي على ايدك؟ من وين اجتك هي الجرأة؟ ما خفت من ماما ومن بابا؟ ما خفت مني؟ انا شو ما خفت مني، ما خفت مني، ما خفت من ابوك. شو هذا عامل على ايدك؟ كاتب رضاكي يا امي. ايه شو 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 شوي شوي شو شو على شو عم لعبك؟ راسم لي تاتو على ايدك، هي عم لعبك انا. اضربوه اضربوه. يلا روح روح من هون. كيف بدنا نشيله؟ كيف بدنا نشيله هذا؟ انا ما بدي اياك اصلا. كيف رح نشيله للتاتو اللي رسمه ميار؟ بس لمورا. انا بعرف شلون بكره رح اروح على المدرسة. احذروا شو؟ شو؟ والدنيا برد. ايه. والدنيا برد. ايه. بلبس هيك نص كم. كم يعني؟ اي كم. ايه كم، بعدين ما عاد يبين. ها، وبلكي هيك انرفع الكم، ما انت راسم باول ايدك، بلكي ارتفع الكم وبين. بتعرف انه الانسه رح تبهدلك، رح تمسح فيك ارض المدرسه هيك كلياتها. ورح تدق لنا ورح تقول شو هالتربايه وشو هذا حاطين وشم على ايد ابنكم. شو رح نعمل هلا نحن؟ وبجوز يحطوا بابا بالسجن كمان لانه خلاك تعمل تاتو، مو هيك؟ إيه. ما بيصير تحط تاتو على ايدك، انت لساتك طفل صغير. اعطيني لشوف شو راسم، شوفوا شو راسم. كاتب رضاكي يا امي، وكاتب حرف، وكاتب نجوم، كاتب فراشة فراشة، وراسم فراشة. لك كيف هيك عملت؟ كيف بشو راسم؟ صحي انت بشو راسم؟ ايلاينر. مستخدم الايلاينر تبعي؟ مستخدم مكياجي؟ فوق ما انك عامل مصيبة مقرب على ال make up تبعي. هاتي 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 لقلك، مسك لي اياه، مسك لي اياه، مقرب على ال make up، مقرب على ال make up، مقرب على ال make up، مقرب على ال make up تبعي. حق ال make up غالي هذا الايلاينر. بتعرف قديش حقه؟ بتعرف قديش غالي هذا الايلاينر؟ لك ليش هيك عملت اليوم؟ كيف بدنا نزيله بما انك راسم بالايلاينر؟ هلا انا بعرف كيف شيله. هات لشوف، ورجيني ورجيني، امسك لي اياه هيك لبين ما شله اياه. بدي لا هلا انا بزيله دقيقة. بما انه راسمه بالايلاينر فبنقدر نشيله بمزيل ال make up. اخ بس شو بدي اعمل فيك بس بابا، محيله يا هات لهون. تاني مرة ما بقى بدي اشوف هاي التصرفات منك please، يعني okay؟ ما بيصير ما بيصير. شو هذا؟ هذا الايلاينر ما عم بيروح. oh my God ما عم بيروح، ما عم يطلع منه. حاول حاول، ها يلا حاول، بس بده يضل اثر منه. ها هذا الايلاينر اصلي لانه غالي. شايفين مزيل المكياج ما عم بيروح. طيب امحي هي، امحي هي وامحي النجمات، بس بكتبي حرفي. لك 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 يا لك، ما بيصير، ما بيصير. ليش ليش جسمك دفتر؟ ايه ما بيصير، قوي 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 قوي. حرام حرام يا ابني. يا ما عم بيروح اكثر من هيك. شوفوا يا guys، شوفوا ايده صارت حمرا، ما عم بيروح الا عم بيضل اثر. اخ منك، بس تاني مرة ما تعيدها، فهمت؟ يا حلوين شوفوا ما عم بيروح. لا تنسوا تحطوا لنا like واشتراك، واوعى تتصرفوا هيك تصرفات مثل ميار ابدا. هاي الشغلات مو منيحة، مو كل شي بنشوفه على الانترنت لازم نعمله، غلط. عم تفهم؟ Bye. Bye يا حلوين، حطوا لنا like واشتراك. Bye.